ومثل ما كنا متعودين دائما اجيكم بالعاب جديده غريبه ورهيبه في نفس الوقت. اليوم بنلعب لعبه الغاز مثل لعبه كوابيس صغيره. فلعبتنا اليوم راح تكون هي مغامره القطه في متحف القطط. ما راح اطول كلام كثير عن اللعبه هذه واشرح لكم وش الموضوع، راح ندخل ونشوفها مع بعض. يلا خلونا ننطلق. اليوم باذن الله بيكون عندنا لعبه مشابهه للعبه مغامرات في الغابه او لعبه كوابيس صغيره او الالعاب الرهيبه هذه اللي الكل يحبها. لكن في البدايه لا تنسى انك تضغط زر لايك الحين، اضغط زر لايك واشترك معنا في القناه. وعلى طول راح نروح يا جماعه نيو جيم ونبتدي في لعبتنا هذه. بسم الله. طبعا الحين اقدر نختار لي الملابس حقت الشخصيه حقتي، شنو الملابس حقتها وشنو القطه اللي راح تكون معاي باذن الله. فلازم اختار شنو اكثر نوع انا يعجبني. اكثر نوع قطط يعجبني هي القطط اللي يكون لونها اسود، فانا اتوقع هل اخذ هذه ولا اغير؟ لا ما اتوقع اني باخذ القطه السوداء مع انه افضل شيء بالنسبه لي، افضل شكل. اعتقد يا جماعه اني راح اخذ الشكل هذا عاجبني، فراح اختاره ونقول بسم الله. خلينا نبتدي مع بعض. اوكي هذه قصه اللعبه. اتوقع ان اللعبه ما راح يكون فيها كلام، راح يكون فيها فقط رسم. راح نحاول نستوعب اللعبه مع بعض. على ما يبدو ان صاحبنا دخل لمكان ولقى الصندوق وفتح الصندوق. هذا الصندوق كان عليه صوره قطه. شنو الفكره من هذه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. داخل الصندوق هذا في هذه الاشياء. شنو هذا؟ الو وش ذا الشيء؟ اقدر احركه؟ خلينا نضغط ورا بعض. راح يغطون الشاشه لما نضغط ورا بعض. فعليا ضغط ورا بعض. اوكي دخلني شيء ثاني. الو صورة قطة وفي ازرار كأنه هني. وش هذا؟ خلينا نضغط على هذا. كل ما اضغط على شيء قاعد ينور. اضغط هني ما يصير شيء. خلينا نحاول نستوعب. ثواني خلينا نحاول نستوعب. هذا طبعا الشيء اللي شفناه. هذا الشيء اللي شفناه تونا كان حول الصندوق نفسه. اوكي والصندوق نفسه كأنه سحبنا الصندوق. خلينا نروح للصفحة اللي بعدها ونشوف مع بعض لما سحبنا الصندوق وش صار بالضبط. سحبنا جابنا لمكان جدا غريب لشخص قاعد شكله ساحر. وش ده؟ اوه ماي جاد. دقيقة كأنه صار شيء. كأن سمعت صوت ضربة. شنو صوت الضربة هذا؟ طبعا هذه مقدمة بسيطة للعبة اللي راح نلعبها ان شاء الله اليوم. الحين راح نبتدي بالجد في اللعبة. طبعا اللي مستمتع او اللي يحب هذا النوع من الالعاب اضغط زر لايك من الحين عشان تستمتع معنا ان شاء الله بالمقطع هذا، وايضا اذا حبينا نحن نكمل. اوكي اتوقع ان المغامرة الحين راح تبتدي. اوكي وش المكان هذا الحين؟ شلون جينا حتى هني داخل؟ ايش راح نسوي؟ طبعا اللي صار الحين نحن دخلنا كأننا دخلنا او طلعنا من داخل الكبت هذا حق الملابس. اوكي فالحين راح نبتدي مع بعض في اللعبة هذه. زين كيف الحين التحكم؟ انا ما اشوف اي زر يحركنا، لا يمين لا يسار لا فوق لا تحت. اللي باين على هذا الشيء انه كأنه من زمن طويل موجود في هذا المكان، فشيء جدا جدا غريب. اوكي لما اضغط اقدر اتحرك. اوكي في شيء موجود هني، كأنه في صندوق موجود هني. شنو هذا الصندوق اللي موجود؟ لو تلاحظون انه في دم حولها. اوكي بس خلي الدم على جنب. عندنا الشنطة هذه حاليا ما فيها ولا شيء. ممكن ان احنا نقدر ان احنا نجمع بعض الاشياء اللي ممكن تفيدنا. في بعض النفيخات خلهم على جنب. خلينا نشوف الكرسي هذا. وش موضوع الكرسي هذا؟ الو شفتون الشيء اللي مر علينا؟ وش ده؟ الجلد لو تلاحظون انه متعفن. ليش متعفن الجلد اللي موجود هني؟ بكمل طريقي. طبعا اكيد بيتعفن دام في شيء غريب مثل ذاك مر علينا. بنكمل طريقنا وبنحاول. الو شنو في ساحرة موجودة هني؟ هلا بالساحرة. عندها اشياء لطيفة حقي. شنو بالضبط؟ مثل اشياء مخفية داخل عقلي يعني. زي شنو بالضبط؟ خلنا نشوف. فراح تسوي لي السحر بس تبي مني 3 اشياء. يلا خلنا نشوف. بسم الله. شنو اقدر اسوي انا؟ اقدر اضغط شيء ولا قاعد اطالعها بس ننتظر؟ اتوقع اني اسحب الاشياء اللي موجودة هني واركبها. يعني مثلا هذا اقدر اركبه لما يضبط يمكن. ايوه سويته. اللي بعده راح يكون عندنا هذا تقريبا نفس السحر، واللي بعده راح تكون حرف الاف. سويته. اوكي سويت اول شيء بالنسبة للسحر. هذا منو؟ شنو اعطاني؟ الحبيب ظهره يحكه. اوكي قاعد يحس انه قاعد يقتله من زمان ما انه يحكه. زين شنو اسوي لك انا؟ اتوقع اني اخذ شيء من هني. اقدر اكلمه ولا اخذت الابر هذه
ممكن نحطها في ظهره عشان يعني تروح الحكه، والله ما ادري. اوه ها ظهره. اوكي ارفع. وات؟ شنو هذا؟ دقيقة. لازم احاول افجر الاشياء هذه بس اللي في ظهره. شلون ظهره في وجوه؟ ما ادري. المهم سويت الشيء الاول اللي المفروض ان انا اسويه. وات؟ انطبعت اشياء في ايدي. شو اسمه، سرك في عين وكأن قطة موجودة على اليسار. فهذا أول شيء الحين سويته. هذه أول شيء طلبته مني سويته. شنو الحين الأشياء اللي لازم أسويها؟ الحين تتكلم عن بعض الزهور. بتعطيني من أيوة راحت أعطتني شيء وراحت. أوكي أنا بالنسبة لي زينها راحت. بسم الله الرحمن الرحيم. ألو بسم الله. تقول لي انت صغير ومو متعفن. شنو صغير ومو متعفن؟ شنو هاي؟ شنو سالفتها بالضبط؟ يقول لي لا تشوف وراك الا اذا كنت محتاج انك تشوف وراك. اوكي بس خلي الموضوع هذا على جنب. الوجوه هذيلا شنو بالضبط؟ يقول لي ان ترى انت ما تعرف شنو الشيء اللي وراك بالضبط. شنو وراي يعني؟ ما ادري. وليش خلاني بالطريقه هذه وراح؟ ليش ما اكلني؟ انا قلت شنو المخلوق الغريب هذا؟ فعليا مخلوق غريب، ريحتها مثل متعفن صاير. عرفتوا يا جماعه؟ مثل الفاكهه المتعفنه يعني، ونفسها ما ادري كيف بعد ريحتها. ما علينا، هذا الكلام يعني اللي قاله. ما علينا، خلينا نجي هني الحين نشوف مع بعض وش في. كان اللعبه هذه لو تلاحظون يا جماعه بس خربانه، وكان في احد كان داخل وطلع من داخل. كانه يعني في حصان موجود هني اسحب عليه. في عندنا هذه اللوحه اللي ممكن تفيدنا. خلونا نكمل طريقنا ونشوف وش راح يجينا. اوكي راح اكمل الحين المشي لين اتوقع ممكن ان احنا ندخل هني داخل. في اعتقد باب، هذا الباب بندخل له. شكلنا وصلنا المتحف حق اللعبه، لان اللعبه تعتبر يعني في متحف. فاعتقد ان احنا وصلنا للمتحف المطلوب. وفي في قطه. الباب هذا ما اتوقع ما اقدر افتح الباب هذا. يقول في قطه هني موجوده. القطه جدا عملاقه. هل في شيء ممكن أنا أستفيد منه؟ داخل هني امتي، ما في ولا شيء، فاضي. الطريق اللي هني مغلق. فأنا الحين لازم أدور لي طريقة تخليني أقدر أدخل هني داخل. أنا خلني أتأكد من الأشياء اللي عندي في الانفنتوري. عندي فقط هذا الشيء. هل ممكن يفيدني؟ لا مو ممكن يفيدني. أيوة حطيتها داخل. وش صار بعد ما حطيتها داخل؟ أيوة قطة. هلا، هل ممكن تساعدني؟ ما أنا قطة يعني المفروض تساعدني. ثواني قاعد تحفرت. ايوه مياو. اوكي هلا مياو. انزين فالحين القطه هذه ممكن تساعدني. بس دقيقه قبلها خلينا نشوف هني في لغز بسيط نحتاج ان نحله. دقيقه شنو هذا بالضبط؟ لا هذا ثواني. هذا هني وهذا هني. حليته. اوكي اول لغز انحل. الحين عندي هذه اليدين. نجيب اليد الاولى نخليها هني واليد الثانيه نخليها هني. تمام حطينا اليدين الحين. وقاعد يصير نوع من انواع السحر علشان نقدر ان احنا نعدي المكان اظن يعني. والله اللعبه قويه، والله لعبه جدا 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 حلوه، من نوع الالعاب اللي انا فعليا احبها. انفتح عندنا الباب والحين خلونا نجرب، او ما يحتاج نجرب، هو الباب لحاله راح ينفتح. وتالي ندخل داخل. يلا بسم الله. شكرا للقطه اللي ساعدتني. القطه الحين راح تكون معاي، وايضا معاي انا قطه صغيره طبعا لا تنسون على ظهري. في رجل عملاقه. ليش القطه وقفت؟ المكان هني مظلم بشكل مو طبيعي، وما قاعد اشوف اي طريق يعني. المهم القطه بس قالت لنا مياو. والحين خلينا نشوف مع بعض. بعد ما كملنا اول منطقه من اللعبه، اعتبر يعني كملنا تقريبا شبه شابتر من اللعبه. الحين القطه اللي كانت معاي نامت. زين او لا دقيقه، لما حطيت هناك طلعت القطه ممكن اخذناها. قاعد احاول استوعب شنو. القطه نامت وقعدت تلحقني لاني حطيت هذه ورا، فبدت القطه تلحقني وين ما اروح. فخلنا نشوف الحين مع بعض. بعد ما صارت القطه تلحقني، احنا كأن الحين داخل جسم انسان او كائن حي. رئتين يعني كأنه شوف قاعد يتنفس. في ايادي، الايادي هي فيها اما اعين او شيء. اخذت هذه بالغلط ما كنت ادري. نجرب نستخدمها هني. ما نقدر نستخدمها في هذا المكان. في قلب هني موجود. رقم ثواني. خل كل شيء على جنب.
راح اروح للايادي وبضطر اني انا اصور كل شيء موجود علشان اقدر احل الالغاز اللي موجوده. الاخضر رقم 1، الوردي رقم 5. خلنا الحين نروح الجهه الثانيه ونشوف مع بعض باقي الاشياء. الازرق رقم 3، والاحمر رقم 4، وعندنا الاصفر رقم 2. فانا الحين عشان اقدر احل اللغز اللي موجود هني انجيني يا جماعه ونشوف مع بعض. يعني مثلا على سبيل المثال الحين عندنا الازرق قلنا رقم 3، الاحمر رقم 4 يعني 1 2 3 4 ظهرنا 4. اوكي الوردي 5، هي 3 4 5. اوكي ما كملت الاخضر، ظهرنا صح على طول. ناخذ اخذت شيء وفي هني اوراق او ورقه او شيء ما اعرف. خلينا نجرب نجيب هذه ونخليها هني. ايوه خلها في هذا المكان وابتدي. احتاج ماء. لا اوكي عندي ماء، فاذا عندي قطره واحده بس. حطيت القطره الوحيده بس هذه ونبت عندي شيء، نبتت عندي ورده واخذت الورده هذه على طول. بشوف الحين الورده هاي شنو فائدتها. في قلب هني والقلب هذا قاعد يضخ بشكل او قاعد يدق بشكل جدا كبير. خلوني احاول اعدي. عندنا هذه اكيد تبي الورده اللي موجوده عندي، اكيد هذه الورده. فخلنا نعطيها الورده الكبيره هذه، فراح تعطيني شيء ولا لا. خلنا نشوف هاي ايدها. ايوه هلو امر. اوه وات ذا هيل، كان بوابه بوزها. يب كان بوابه ممكن ننقلنا لمكان ثاني. يب نقلنا لمكان. يب هني بيكون عندنا شيء نفس السحر. اقدر اخذ الدودة. جبت الدودة معاي. ناخذ الدودة نحطها هني ونطحنها. بعد ما نطحنها يكون عندنا هذا الشيء. هذا الشيء خلونا نحطه هني داخل. حطينا داخل سكرنا على طول. ونحتاج الحين ناخذ الشيء اللي اخذته الحين معاي. في شيء بعد؟ خلينا نحاول نمشي نشوف اذا في مكان. لا ما في مكان. الشيء اللي موجود معاي شنو فائدته؟ كأنه في عين هني موجودة. ما علينا. اعتقد ان احنا خلصنا من المكان هذا بعد ما اخذت المصباح. بكمل طريقي. شكرا لهذه ساعدتني، مع انها ساعدتها وساعدتني في نفس الوقت. المكان هني جدا مظلم، فراح استخدم على طول النور اللي موجود معاي علشان ننور المنطقة. نورت المنطقة وصرت اقدر اركض. اوكي كاني كنت اقدر اركض، ركضت شوي يعني بس. فبكمل طريقي الحين في بعض الشموع هني. اوكي الشموع مولعة. اوكي مرينا على منطقة الشموع. وات ذا هيل، في مجموعة رؤوس. في صورة يقول انها يعني مألوفة الصورة، اكيد شايفينها من قبل. في قطط هني، وفي بعد رؤوس في هذا المكان. هل ممكن نستفيد منهم؟ انا ما قريت الكلام فبديت امشي الكلام كامل. ثواني. والله في اشياء غريبه في العالم هذا. انا اتوقع اني راح اوقف هني. اذا حبيتوا اللعبه ممكن انزل لكم مقاطع اكثر منها. فانا عجبكم المقطع ضغطوا زر اللايك، اشتركوا بالقناه، ونشوفكم على خير ان شاء الله في مقاطع اخرى من اللعبه هذه والالعاب ثانيه. سلام.